السلام عليكم. بالنسبه للفيديو ان شاء الله ديال اليوم غادي نكملوا على نفس السلسله ديال المراجعه الامتحان الوطني امتحان البكالوريا. اختاريت بان الفيديو ما يكونش طويل بزاف، ماشي بحال الفيديوهات اللي درنا قبل. علاش؟ لان غادي نخدم فيه غير لا بارتي ديال ليميت، يعني النهايات ديال لا فونكسيون الان. الفيديوهات الاولين درناهم بالعربيه، دابا هاد الفيديو هذا ان شاء الله غادي نديروه بالفرنسي. يعني ماشي مشكله، نفس البروغرام. بالنسبه لهذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي يكون يعني الى ديستيني للبي سي والاس في تي والتكنيك. متفقين؟ بي سي واس في تي بيان سور بيوف. وبالنسبه للعربيه حتى هما ما عندهمش مشكل، لان ما كاينش نفس المصطلحات تنخدموا بهم. اذا اول حاجه غادي نبدا بها ان شاء الله نشرحها هي هذه الكلمه ديال ليميت. هذه تدخل على الدراري بزاف. اذا نحاول نبسطوا الامور شويه في الاول، عاد نشوفوا اش تعني الليميت ديال الالان. اذا شنو هو الليميت؟ بكل بساطه الا بغيت نحسب الليميت ديال واحد لا فونكسيون اف دو اكس كون اكس طونفير شي حاجه، اما لانفيني او العدد. هنا اما تيكون عندي لانفيني سيتادير بلس ولا موان لانفيني، او لا تيكون عندي عدد يعني عدد موجب ولا سالب ولا منعدم، ما عندناش مشكل. الوغ الا بغينا نحسبوا هذه، يعني نحسبوا لا ليميت دو اف اكس كون اكس طون فير سوا لانفيني سوا شي عدد. دونك هنا باش ما نديروش، باش ما نتخلطوش، نخليوها بحال هكا. كون اكس طون فير شي عدد ولا شي حاجه، هنايا الطريقه هو التعويض، يعني اون رومبلاس اكس بار هذاك الشيء اللي عطاونا اكس، تتعوضو في اف اكس. متفقين؟ يعني فين ما كاينه اكس تعوضها بهذاك القيمه اللي عندنا جوج ديال الخيارات، عندنا جوج ديال لي بوسيبيليتي. شنو هما؟ اما لو ريزولطا تيعطينا اون فورم ديتيرميني، يعني النتيجه ديريكتومون سيتادير لو ريزولطا، سينون تعطينا اون فورم انديتيرميني. وهذه هي الحاله تقريبا ديال 99% ديال الحالات تكون اون فورم انديتيرميني. الوغ شنو غادي ندير؟ الفورم انديتيرميني ما غاديش تعطيني ريزولطا. الوغ شنو غادي ندير هنايا؟ الا عطاتني اون فورم انديتيرميني، جو دوا شونجي ليكريتور، ليكريتور سيتادير كو هذيك ليكسبرسيون ديال اف اكس خاصني نبدلها، ما تبقاش بنفس ليكسبرسيون اللي كانت في الاول. pour changer l'écriture عندنا des méthodes. شنو هما لي ميثود اللي كاينين؟ الوغ جينيرالمون لي ميثود اللي تنعرفو هما سوا لا فاكتوريزاسيون، يعني التعميل، متفقين؟ لا فاكتوريزاسيون، سوا لو كونجوغي، سوا كاينه لا ديفيزيون اوكليديان، دونك هذه ما تنخدموش بها بزاف، او لا لو شونجمون دو فاريابل. تغيير المتغير. تقريبا هادو هما ثلاثه ديال لي ميثود اللي تنخدموا بهم بزاف. الوغ الا عوضنا وخرجت لنا اون فورم انديتيرميني، شنو خاصني ندير؟ سوا غادي نفاكتوريزي نعمل، سوا غادي ندير لو كونجوغي. هذه تنديرها الا كان عندي الجذر مربع، عاد تنهضر على الكونجوغي المرافق. متفقين؟ الا عندي لا راسين تندير الكونجوغي، سينو تندير ان شونجمون دو فاريابل، يعني تغيير المتغير تيكون سميتو اكس، تنبدل ليه السميه وتندير اون نوتر اكريتور. الوغ هنا من تنشونجي ليكريتور ما تبقاش عندي اف اكس كيف ما كانت مكتوبه في الاول. الوغ من تنشونجي ليكريتور تعطيني اون فورم جديده، تنعاود نغومبلاسي، تنعاود هذيك ليطاب اللي درت في الاول غومبلاسي، ومن تنغومبلاسي تنطيح في الفورم ديتيرميني، يعني ريزولطا مباشره. هادو هما اللي كاينين. يعني نتايا ملي غادي تجي تبغي تحسب الليميت ديال واحد لا فونكسيون، شنو غادي دير؟ غتعوض. الا عطاتك اون فورم ديتيرميني تري بيان، هذاك الشيء اللي بغينا. الا عطاتك اون فورم انديتيرميني خاصك تشونجي ليكريتور، تبدل الكتابه. الا بغينا نبدلوا الكتابه شنو تنديروا؟ سوا التعميل لا فاكتوريزاسيون، سوا لو كونجوغي، يعني الا عندي جذر مربع نضرب في المرافق، سوا ان شونجمون دو فاريابل. متفقين؟ هادو هما الميزون. من تنبدل ليكريتور، يعني كون اون شونج ليكريتور تنعاود نرومبلاسي
ومين تنرومبلاسي راه تلقى اون فورم ديتيرميني، سيتادير تعطيني ريزولطا فينال، يعني نقدروا نكونوا حسبنا ديك الساعات الليميت. متفقين؟ الوغ شنو هما لي فورم ديتيرميني وشنو هما لي فورم انديتيرميني؟ الوغ الا فهمتوا معايا هاد الخطوط اللي رسمنا هنا، غادي نعاودوا دابا واحد البتي رابيل على لي فورم ديتيرميني. الوغ دونك نمسحهم، نكتب هنايا وكاينين لي فورم انديتيرميني. الوغ لي فورم ديتيرميني شنو هما؟ الى عوضتي سي اون رومبلاس ولقيتي بلوس لانفيني بلوس لانفيني، سي لي فورم ديتيرميني قلنا هو الريزولطا، يعني كاين ايكال، يعني ريزولطا مباشره هي بلوس لانفيني. متفقين؟ الى لقيتي موان لانفيني بلوس موان لانفيني، الى جمعنا موان لانفيني مع موان لانفيني تعطينا موان لانفيني. الى لقيتي عدد فوا لانفيني، هذا تيعطيك ديما لانفيني، تيبقى لك غير الاشاره، الا كان موجب في موجب ولا سالب في موجب ولا سالب في سالب، باش نعرفوا واش يعطينا بلوس ولا موان. هنا فيها الحالات. متفقين؟ الى عندك ال يعني عدد بلوس لانفيني، هذاك العدد ما تاثرش عليه، هنا بيناتهم الضرب، هنا بيناتهم الجمع، تيبقى لك بلوس لانفيني. دونك هنا باش نكتبها كامله ال بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. وإلا عندك ال بلوس موان لانفيني ما تاثرش عليه، هي موان لانفيني. يعني الا عندك شي عدد وزدتي عليه موان لانفيني تيبقى موان لانفيني، زدتي عليه بلوس لانفيني تيبقى بلوس لانفيني. الى عندك عدد على لانفيني هذا هو زيرو. متفقين؟ وإلا عندك عدد على زيرو هذا هو لانفيني. اذا باش نكتب لك لانفيني هنا اما غادي يكون بلوس ولا موان. تنشوفوا الاشاره ديك الساعه ديال هادو بجوج، الا كانوا عندهم نفس الاشاره راه بلوس، الا عندهم اشاره مختلفه راه موان لانفيني. متفقين؟ هادو هما لي فورم ديتيرميني. دابا شنو هما لي فورم انديتيرميني؟ لي فورم انديتيرميني يعني اللي ما نقدروش نحسبوهم، وكاينين اربعه عقلوا عليهم. الا عندك بلوس لانفيني بغيتي تجمعها مع موان لانفيني، هذه فورم انديتيرميني، يعني ما عندهاش نتيجه، ما عندهاش ريزولطا. يعني الا طحتي في هذه الحاله هذه خاصك تشونجي ليكريتور بون ميثود بارمي لي ميثود اللي ديجا كتبتهم هنايا. الا عندك بلوس قلنا موان لانفيني، الا عندك زيرو فوا لانفيني، حتى هذه فورم انديتيرميني، الزيرو ما تيتضربش في لانفيني. الا عندك لانفيني سور لانفيني هذه فورم انديتيرميني. لاحظوا ريزولطا كامل كتبت ايكال لان تعطيني نتيجه، هنا ما تيتحسبوش هادو، اون دوا شونجي ليكريتور. وإلا عندك زيرو على زيرو حتى هذه فورم انديتيرميني. الوغ انت عندك اربعه ديال لي فورم انديتيرميني هما هادو. اذا لقيتي وحده من هاد، يعني حنا دابا عوضنا، درنا لا بروميير ايطاب، عوضنا ولقينا وحده من هاد الاربعه هادو، خصنا نشونجيو ليكريتور بار اون ميثود بارمي لي ميثود ديجا اللي كتبناهم هنايا. متفقين؟ اما الا كانوا عندي اون فورم ديتيرميني صافي راه حنا وصلنا للنتيجه. هنا غير ان بتي رابيل على لي فورم ديتيرميني و لي فورم ان ديتيرميني. متفقين؟ فوالا دونك هذا ان بتي رابيل بالنسبه لهذا الشيء اللي كتبت لكم دابا. دابا تنشوفوا في السيزيام، يعني في الدرس ديال لي ليميت، في النهايات في الاول ديال الدرس ديال النهايات. متفقين؟ اذا هنا هذا الشيء بالنسبه لو رابيل. دابا هنا هضرنا على لي ليميت اون جينيرال، دابا غادي نشوفوا الالان. الالان كنا قلنا مزيان نوريكم كل شيء من جا. الالان كنا قلنا سي اون فونكسيون اللي ديفيني من زيرو بلس لانفيني حتى تعطينا، يعني المجموعه ديال الوصول هي ار اللي هي موان لانفيني بلس لانفيني. متفقين؟ وكنا قلنا بان سي اون فونكسيون ستريكتومون كرواسونت. الشيء يعني هذا تيعني بان لا ليميت دو اف اكس pardon de ln de x quand x tend vers 0 à droite شحال تتساوي 0 à droite تتساوي moins l'infini. والليميت quand x يعني de ln de x quand x tend vers plus l'infini تتساوي plus l'infini. علاش قلت لكم هاد كرواسونت يعني نفس الترتيب؟
الليميت ديال الاولى تتساوي الاولى والثانيه تتساوي الثانيه. هنا غير باش تعقلوا عليهم، لان في الامتحان الوطني من الاحسن النهار اللي الا جيتي وبديتي تقرا ولقيتي الان لا فونكسيون الان، من الاحسن نكتب هاد لي ليميت قدامك باش ما تدوخش، باش ما تلفش. مزيان. هادو سون ديمونستراسيون، يعني اون ادمي هاد لي ليميت هادو اللي غنكتب لكم، يعني بلا ما ديمونطري عليهم. فين ما تلقى وحده من هادو في الوطني غادي تكتبها مباشره. دابا غادي نشوفوا لي زوطخ اللي عندهم لا ليزون مع هادو. الا عندنا ليميت دو اكس فوا ln دو اكس كون اكس تنفير 0 بلس. دابا هنا الا بغيتي تعوض ترومبلاسي شنو غادي تقول؟ غادي تقول هذا 0 فوا ln في الزيرو قلنا هو موال انفيني، وديجا قلنا بان الزيرو في لانفيني سي اون فورم انديتيرميني. متفقين؟ هذه سون ديمونستراسيون، يعني هذه قاعده اون ادمي كو هذه بيان سور عندها لا ديمونستراسيون ديالها. دونك اون ادمي كو هذه ايكال زيرو. متفقين؟ وبنفس الطريقه لا ليميت دو ln دو اكس سور اكس كون اكس تنفير بلس لانفيني، هذه شحال تتساوي؟ هذه حتى هي تتساوي زيرو. متفقين؟ اذا نعقلوا عليهم ln دو اكس على اكس بلس لانفيني زيرو، اكس ln دو اكس هي زيرو، ln بوحديتها بلس لانفيني هي بلس لانفيني، و زيرو بلس هي موال لانفيني. هادو هما اللي عندهم زيرو و بلس لانفيني. كاين وحده اخرى هو لا ليميت ديال ln ديال 1 بلس اكس سور اكس كون اكس تنفير زيرو، هذه ايكال 1. متفقين؟ وكاينه الا درنا ان شونجمون فاريابل هنا لا ليميت دو ln دو اكس سور اكس موان 1 كون اكس تنفير 1 حتى هذه تتساوي 1. اذا عقلوا عليهم عندكم 6 ديال لي ليميت هادو اون لي زادمي، سيتادير الا لقيتي وحده من هادو بسته مكتوبه لك في شي فونكسيون مباشره تكتب الريزولتا. متفقين؟ هذه بالنسبه لي ليميت. غادي نعطيكم واحد الملاحظه هنايا خصكم تنتبهوا ليها، هو ان هذه ليميت ديال اكس فوا ln دو اكس راه واخا تكون اكس على بويسون شحال ما بغات تكون، يعني اكس او كاري ولا اس 3 ولا اس 4 ما عندناش مشكل، ديما تتبقى زيرو. متفقين؟ وبنفس الطريقه هنا على اكس على بويسونس ان واخا تكون ln دو اكس على اكس او كاري ولا اس 3 ولا اس 4 ديما تتبقى زيرو. فوالا هادو هما لي ليميت ديال الالين، هادو هما اللي شفنا في الدرس ديال الالين. واحد الملاحظه اخرى، دونك تنحاول نتفكر كاع داكشي اللي تلقاو في القسم ملي تنكونوا خدامين والاسئله اللي تيعطيونا التلاميذ. كاين بزاف تيقول لنا، كاين بزاف تيسولنا على لا ليميت دو ln دو اكس على اكس كون اكس تنفير زيرو بلس. تيقول لك استاذ هذه علاش ما عطيتوها لناش في الدرس؟ وكاين تيسولك هذه علاش ما كايناش؟ هذه راه ساهله، حيت هادو اللي عطيناكم هنايا هادو سو سون دي فورم انديتيرميني. الا عوضتي مباشره غادي تعطيك فورم انديتيرميني، الوغ بلا ما ديمونطري عليهم سنعطيكم ريزولتا. اما هذه سي اون فورم ديتيرميني، هذه سي اون فورم ديتيرميني. علاش؟ لان ln دو اكس على اكس راه هي ln دو اكس فوا 1 سور اكس. الا بغينا نفصلوها متفقين؟ ln دو اكس في الزيرو بلس، الا عوضنا بالزيرو بلس هي موان انفيني فوا 1 سور زيرو بلس، وقلنا 1 سور زيرو بلس هي بلس لانفيني. واحد القضيه تيغلطوا فيها التلاميذ بزاف هو لانفيني في لانفيني راه هو لانفيني. متفقين؟ يعني بلس لانفيني مضروبه في موان لانفيني راه هي موان لانفيني. اذا عقلوا على هذه عندكم الليميت ديال ln دو اكس على اكس الا عندكم زيرو بلس راه هي موان لانفيني، هذه ما عندناش فيها مشكل. صافي؟ دونك هادشي راه ما تيتكتبش في سميتو هادي غير باش تعرفوا منين جات. اذا هنا الليميت ديال ln دو اكس على اكس في زيرو بلس راه هي موان لانفيني. هذه راه بزاف الدراري تيسولوا عليها، وهذه راه فورم ديتيرميني، هذه راه ماشي قاعده، هذه غير حسبناها ولقيناها بحال هكا. اذا هادشي اللي عندنا بالنسبه لي ليميت. اذا من بعد ما شفنا الملخص انا عاود كتبتهم هنايا باش يبقاو قدامنا. غادي نحاول نشوفوا دابا في لابارتي الثانيه ديال الفيديو غادي نحاولوا نشوفوا كيلكو فونكسيون اللي فيهم الالين وكيفاش نتعاملوا معها. متفقين؟ عندنا مثلا هذه الليميت ديال ln ديال 1 موان 5 اكس سور اكس كون اكس تنفير زيرو. شنو قلنا لا بروميير ايتاب اللي تنديرو بور كالكولي اون ليميت هو اون رومبلاس.
on remplace x par هذاك الشيء اللي عطاونا هنا. alors si on remplace x par 0 غادي تعطينا ln de 1 moins 0 هو 1 sur 0 وتنعرفوا بان ln de 1 هو 0. 0 sur 0 c'est une forme indéterminée. عقلنا عليها 0 sur 0 c'est une forme indéterminée. alors شنو غادي ندير؟ on change l'écriture. عندنا ln يعني ln de 1 moins 5x sur x هذه عطاتنا فورم انديتيرميني. alors on change l'écriture. الا بغينا نبدلو الكتابه خاصنا نشوفوا هذه كيفاش ممكن نكتبوها. لاحظوا معايا هنا عندي 0 اذا غادي نفكر في هادو متفقين. وهنا عندي الان ماشي ديال اكس، ديال 1 موان 5 اكس يعني قريبه لهادي. كون كانت عندي هنا الان بلس اكس غادي نخدم بهادي. الوغ الا بغيت نرجع هادي بحال بحال شنو غادي ندير؟ غادي ندير ان شونجمون دو فاريابل. الوغ هنا شنو غادي ندير؟ في بلاصه موان 5 اكس كون كان عندي شي حرف واحد مزيان. الوغ شنو غادي ندير؟ غادي نجي وغادي نقول اون بوز. هذا هو لا ميثود هي تسمى شونجمون دو فاريابل. اون بوز تي هذا الفاريابل ديالنا ايكال موان 5 اكس. سيتادير كو فين ما تكون عندك موان 5 اكس غادي تعوضها بالتي. اذا هذه شنو غادي تولي؟ غادي تولي عندنا لا ليميت ديال ln de 1 moins 5x sur x quand x tend vers 0 égale la limite de ln ديال 1 moins 5x غادي نعوضها ب t. إذا غتولي بلس t. متفقين؟ سور. ولكن هنا عندي x يعني دابا x شنو هي نورمالمون x؟ x إلا بغينا هي t sur moins 5. هذا هو x. متفقين؟ يعني في بلاصة x غادي نعوضها ب t sur moins 5. هنا ما يبقاش عندي اكس. الفاريابل ولات سميتها تي. اون في ان شونجمون دو فاريابل. الوغ تي اونفير الا بغيتو هنايا راه ما تبقاش ديما هي هذه، راه ماشي ديما. خاصنا نعرفوا شنو غادي تولي. الوغ عندنا اكس اونفير زيرو غادي نعوض هنا اكس بزيرو. اذا زيرو في موان 5 غتبقى لنا زيرو. نعطيكم اكزومبل اخر. كون كانت عندي اكس اونفير بلس لانفيني تاع تكون اونفير شنو؟ بلس لانفيني في موان 5 هي موان لانفيني. الوغ هنا غادي دير موان لانفيني. هنا غادي تولي عندنا هي لا ليميت دو هاد موان 5 نقدروا نطلعوها للفوق. غادي تولي عندنا ln دو 1 بلس تي سور تي فوا موان 5. هاد موان 5 تطلع للفوق وعندنا تي طونفير زيرو. لاحظوا معايا هادي ولات مكتوبه بحال بحال. راه هنا ماشي بالضروره يكون اكس، المهم الحرف اللي يكون هنا يكون هنا. متفقين؟ اذا هادي قلنا كامله هي واحد. الوغ ايكال 1 فوا موان 5 ايكال موان 5 فوا 1 راه هي موان 5. الوغ لا ميثود اللي درت هنا لاحظوا معايا كانت في الاول مكتوبه بحال هكا، من درت ان شونجمون دو فاريابل ولات بحال هكا. الوغ هاد لا ميثود تتسمى لا ميثود شونجمون دو فاريابل. لا فاريابل كانت سميتها اكس ولات سميتها تي وحطيتها بواحد الطريقه باش تولي عندي مكتوبه بحال هكا. اذا هذه هي لا بروميير ليميت. بالنسبه لليميت الثانيه عندنا فيها لا ليميت دو اكس او كاري موان 1 سور اكس ln دو اكس. قلنا ديما لا بروميير ايتاب هو اون رومبلاس اكس باغ بلس لانفيني. الوغ بلس لانفيني او كاري على لانفيني لان اكس ln دو اكس راه هي لانفيني. دونك لانفيني على لانفيني فورم انديتيرميني. شنو خصني ندير؟ جو دوا شونجي ليكريتور. عندكم واحد الملاحظه هنا، فين ما تكون عندكم هنا ما كاينش زائد ولا ناقص ديما نفكروا باننا نفرقوا المقام. هنا ما عندناش زائد وما عندناش ناقص، عندنا بحال عندنا عدد واحد. اذا غادي نفرق المقام. غادي تعطيني هذه لا ليميت ديال اكس او كاري سور اكس ln دو اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني. يعني تندير هذه على هذه عندك موان غيبقى لك واحد على اكس ln دو اكس. متفقين؟ ايكال لا ليميت. هنايا اون بو سامبليفيي اكس او كاري مع اكس غادي تمشي غتبقى لنا اكس على ln دو اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني. متفقين؟ موان 1 سور اكس ln دو اكس. متفقين؟ الوغ هادي راه هو المقلوب ديال هذا. متفقين؟ هذا هو المقلوب ديال هذا. اذا شنو غادي تعطيني هذه؟ الا قلبنا هادو الا قلبناهم غادي يعطينا زيرو. دونك بحال اللي عندنا هذا واحد غادي نكتبها هنايا مزيان. هي لا ليميت ديال واحد
على ln de x على x quand x tend vers plus l'infini moins 1 sur x ln de x. alors واحد على 0 دونك هي بلس لانفيني وهذا قلنا هو لانفيني دونك بلس لانفيني عدد على لانفيني هو 0 دونك بحال عطينا بلس لانفيني موان 0 وقلنا بلس لانفيني واخا نزيدو ليه ولا نقصو ليه اي عدد ما تاثرش عليه غادي تبقى عندنا هي بلس لانفيني. اذا هذه هي لا دوزيام ميثود. كانت عندنا هذه فورم انديتيرميني اون شونجي ليكريتور. كيفاش شونجينا ليكريتور؟ فرقنا المقام. بالنسبه لهذا المثال هنا تنحاول ناخذ الامثله اللي تيبانوا في الاول من تشوفوا المره الاولى تيبان لك صعيب لان في 2015 هذه، ولكن تنوريكم لا ميثود باش انها تولي من بعد تبان لنا سهله. اذا قلنا هنايا عندنا الليميت ديال ln ديال 1 بلس 2 x على x على بويسونس 2015 و x طون فير 0. شنو غادي تعطينا هذه؟ الا عوضنا غادي تعطينا 0 على 0 لان الا عوضنا x بزيرو غتبقى لنا ln دو 1 ln دو 1 هو 0 و 0 اس اي حاجه غتبقى لنا 0 0 sur 0 سي اون فورم انديتيرميني. الوغ اون دوا شونجي ليكريتور. لاحظوا معايا هنا عندنا x طون فير 0 وعندنا ln ديال 1 بلس بحال هذه. كون كانت عندي هنا x مزيان الوغ شنو غادي ندير ان شونجمون دو فاريابل. غادي نحيد جوج x ونعوضها بشي حرف واحد. الوغ هنا غادي ندير اون بوز t égale de 2x. متفقين؟ شنو تعني t égale à 2x؟ c'est-à-dire que x égale à t sur 2. صافي؟ يعني t هي x على جوج. دونك إلا لقينا 2x نعوضوها ب t، إلا لقينا x نعوضوها ب t على جوج. إذا دونك limite ديال ln de 1 plus 2x sur x à la puissance 2015 quand x tend vers 0 égale هي la limite ديال ln de 1 plus قلنا 2x هي t. علاش جاتني الفكره؟ حيت هنا خصو يكون حرف واحد، ما يمكنش نسميه x لان ديجا كانت عندي x الوغ سميتو t. نقدر نسميه غرانت x، كاين اللي تيسميه غرانت x، نسميه كيما بغيت ما كاينش مشكل. على قلنا x شنو هو x؟ هو t demi، هي t sur 2 à la puissance 2015. متفقين؟ الوغ كيفاش غادي ندير ليها؟ هنا غادي تولي عندي t طون فير، الا كان x طون فير 0 جوج في 0 هي 0 دونك t غتبقى طون فير 0. هنا نقدر نفرق الاس لان قلنا الا عندي a sur b à la puissance n هذا هو a اس n sur b à la puissance n. متفقين؟ هذه هي اللي غنخدم بها هنا. هنا غادي تعطيني هي لا ليميت ديال ln de 1 plus t. متفقين؟ على t à la puissance 2015 sur 2 à la puissance 2015. هاد 2 à la puissance 2015 نقدر نطلعها الفوق، غادي تولي فوا 2 à la puissance 2015. نخليها هكاك ما عندي باش نحسبها بحال هكا. الوغ شنو بقى عندي؟ لاحظوا معايا هنا الا بغيت نرجع نكتبها بحال هذه خص يكون عندي غير اكس، خاص يكون عندي حرف يعني خص يكون عندي تي هنا. شنو هو تي على بويسونس 2015؟ هو تي على بويسونس 2014 فوا تي على بويسونس 1. متفقين؟ تي على بويسونس 2015 هو تي على بويسونس 2014 فوا تي على بويسونس 1. تي على بويسونس 1 هو تي. الوغ غادي نفرق هذه هنايا نسيت تي طون فير 0. الوغ هي لا ليميت ديالاش ديال ln ديال 1 بلس t غادي نمسح هذا الشيء sur t fois 2 à la puissance 2015 sur t à la puissance 2014 لان t à la puissance 2014 fois t هي اللي عطاتني t à la puissance 2015 وهنا عندي t طون فير 0. الوغ هذه دابا ولات مكتوبه بحال هذه مزيان. قلت لكم هنا ماشي بالضروره يكون اكس اكس، ممكن يكون تي تي ولا المهم بلي هذا اللي هنا يكون هنا وهنا يكون زيرو. الوغ هذه هي واحد فوا هذه هي 2 على بويسونس 2015 سور زيرو لان تي طون فير زيرو. الوغ هي 2 على بويسونس 2015 سور زيرو على بويسونس 2014 هو زيرو بوزيتيف لان الاس بار عدد زوجي. متفقين؟ يعني يعطيني 0 بلس، واي عدد موجب على 0 بلس راه هو بلس لانفيني لان قلنا اي عدد على 0 هو
لانفيني بويسك عندي هنا بلس بلس هي بلس لانفيني. متفقين؟ اذا هنا نخلي لكم هذه مكتوبه هكا باش تعرفوا منين جاتنا بلس لانفيني. هذا عدد موجب على زيرو بلس. قلنا بان اي عدد على زيرو هو لانفيني. بقى خصنا نعرفوا الاشاره ديال هذا. علاش هذا درت لي زيرو بلس؟ لان عندنا تي على بويسونس 2014 واخا يكون تي يعني نيجاتيف، الا درتي ليه لا بويسونس بير غادي يولي بوزيتيف. اذا هذه هنا عاوتاني استعملنا لا ميثود ديال شونجمون دو فاريابل بور شونجي ليكريتور. احنا من هنايا رجعناها على شكل لي فورم ديتيرميني. الوغ لاحظوا معايا من بدلت الكتابه جي رومبلاسي هنايا ولقيت بلس لانفيني. من تنبغي نبدل راه تنبدل على حساب شنو عندي هنايا فهذوك لي ميثود اللي هاد القواعد اللي عندنا هنايا. بالنسبه لهذه هاد الليميت هذه عندنا 3 ln de x plus 1 sur x. Bien sûr, si on remplace x par plus l'infini, ça fait plus l'infini plus 1 هي plus l'infini. Plus l'infini على plus l'infini forme indéterminée. Alors on doit changer l'écriture. Alors شنو غادي ندير؟ قلت لكم هنا من ما يكونش عندي المجموع ولا الطرح من الأحسن فرق المقام. إذا غادي تعطيني لا ليميت ديال 3 ln de x sur x quand x tend vers plus l'infini plus 1 sur x. دونك فرقت المقام عندي هنا هذا على x وهذا على x. دابا غادي نرجع للقواعد اللي عندي هنا. ln de x على x plus l'infini ها هي النتيجه هي 0. اذا تعطيك 3 فوا 0 بلس 1 sur l'infini. عدد على الانفيني هو 0 يعني 0 بلس 0 هي 0. اذا سهله ما عندناش فيها مشكل. كانت عندي فورم انديتيرميني فرقت المقام لقيت هاد لا فورم ديتيرميني. انا نشوفوا شي اكزومبل اخر. تنحاول نشوف غير لي زيكزومبل اللي فيهم شويه ديال المشاكل. مثلا الا عندي الليميت ديال ln مثلا ديال x au carré plus x plus 1 sur 2x au carré moins 2 بحال هكا وعندي x envers plus l'infini. اذا لاحظوا معايا هنا شنو عندي ln ديال اون فونكسيون. ما عندي هنا خارج الالين ما عندي والو. من يكون عندكم لا ليميت ديال الالين ديال واحد لا فونكسيون شنو تنديروا؟ اول حاجه تنحسبوا هو الليميت ديال هذيك لا فونكسيون. غادي يعطيني شي حاجه عاد من بعد تندخل عليها الالين. يعني من يكون عندكم الالين ديال اون فونكسيون ديما نحسب الالين يعني نحسب الليميت ديال هذيك لا فونكسيون هي الاولى. يعني غادي نجيو غادي نديرو اون يعني بحال غنخرجوا من هذه العمليه هذه. اون لا ليميت ديال x au carré plus x plus 1 sur 2x au carré moins 2 quand x tend vers plus l'infini. هذه سي اون فونكسيون راسيونيل. غادي ناخذ وعندي لانفيني هنا تناخذ لو بلو غران دوغري الفوق و لو بلو غران دوغري لتحت. اذا غادي تعطيكم الليميت ديال x au carré. هادو راه ساهلين حيت تكونوا شفتوهم في السيزيام ولكن تيتنساو. فونكسيون راسيونيل وعندي لانفيني. الوغ غادي نشوف اكبر اس الفوق واكبر اس لتحت سور 2x او كاري عندي بلس لانفيني. الوغ x او كاري مع x او كاري غتختزل غادي يبقى عندي في البسط واحد وفي المقام جوج. اذا حسبت الليميت ديال الوسطاني غادي نجي نقول دونك لا ليميت ديال ln ديال x او كاري بلس x بلس 1 سور 2x او كاري موان 2 بلس لانفيني. هذا الوسطاني هذا خرج لي هو 1 على 2. الوغ الليميت ديال ln ديالو هو ln ديال 1 2. فوالا دونك عقلوا مزيان على هاد لا ميثود. الا عندكم ln ديال اون فونكسيون وهنا خارج ln ما كاين والو ديما نحسب الليميت ديال هذا الوسطاني هذا هو الاول. عاد من بعد هذاك الشيء اللي خرج لي تنزيد عليه ln. اذا هذه هي لا ميثود بور كالكولي هاد لو تيب ديال لي ليميتس. غادي نزيدو اخر اكزومبل عندنا هنايا في هذا الفيديو هذا. عندي هاد الليميت هذه خديت هاد لا فونكسيون لان هذا هو النوع تقريبا ديال لي فونكسيون تيكون عندنا في الامتحان الوطني تيكون بيناتهم الجمع والطرح. قلنا غادي نعوضوا في الاول بلس لانفيني. عندك جوج بلس لانفيني موان لانفيني حيت عندك هنا موان بلس موان لانفيني فورم انديتيرميني بلا ما نكمل بلس موان لانفيني فورم انديتيرميني. الوغ شنو غادي ندير؟ جو دوا شونجي ليكريتور. الوغ لاحظوا معايا من تيكون عندكم اون فونكسيون بولينوم بحال هكا بولينوم مع الالان ديما تنعمل
بلو بلو غون دوغري. بحال دابا هنا عندك اكس او كاري و اكس، غادي نعمل باكس او كاري. متفقين؟ كون كانت عندي اكس اس 3 مع اكس او كاري ولا اكس اس 3 مع اكس او كاري مع اكس، غادي نعمل ديما باكس اس 3، ديما تتعمل بهذا اللي عنده لو بلو غون دوغري. اذا ايغال لا ليميت ديال اكس او كاري فاكتور التعميل. الى حيدنا اكس او كاري هنا غادي يبقى عندنا جوج ناقص، هنا عندنا غير اكس، يعني غادي تبقى عندنا 3 على اكس، لان عندك اكس باش نوصلوا لاكس او كاري خصني نقسم على اكس بلس هذا غادي ننقزو، ها هو بلس 1. عرفتوا علاش؟ لان هذا ما خلقش ليا مشكل، هذا ما عمره ما يعطيني فورم انديتيرميني، هذا واحد، هذا ما داير ليا حتى حاجه، هذا ما تيدير ليا والو. الوغ غادي نخليه بوحديتو، من الاحسن ما نعملش به، نخليه بوحديتو. وهنا الان دو اكس هي ان دو اكس على اكس او كاري، باش شايله الشرط تتمشي اكس او كاري مع الاكس او كاري تتبقى الان دو اكس. يعني القاعده تتقول هذاك اللي تنعمل به هو اللي تنقسم عليه. عملت باكس او كاري غنقسم كلشي على اكس او كاري وغادي نختزل. هنا عندنا بلس لانفيني. دابا غادي نعوض هذا اللي الوسط هو الاول. اذا هنا عندنا جوج ناقص 3 على لانفيني، اي عدد على لانفيني هو زيرو، زائد ان دو اكس على اكس او كاري، هاي بحال هادي. هنا راه قلنا واخا تكون عندي اكس لا بويسونس ان، ان دو اكس على اكس لا بويسونس ان ديما زيرو. متفقين؟ جوج ناقص زيرو زائد زيرو هي جوج، يعني هذا اللي في وسط الاقواس اونتر بارونتيز غيعطينا دو. دو مضروبه في بلس لانفيني هي بلس لانفيني، زائد واحد ما تيأثرش عليه، واخا بلس لانفيني بلس 1 راه هي بلس لانفيني، لان قلنا بلس ولا موال لانفيني واخا نزيدو ولا نقصو منه اي عدد شحال ما بغا يكون تيبقى هو نفسه. اذا هنا حسبت هذا اللي الوسط، خدمت بهذه عدد على لانفيني هو زيرو، ان دو اكس على اكس او كاري خدمت بهذه هي زيرو، بقات لي جوج. جوج ضربناها في بلس لانفيني لان عندنا اكس هو بلس لانفيني، بلس 1 ما اثرش عليه غيبقى لنا بلس لانفيني. اذا عقلوا مزيان، من يكون عندكم اون فونكسيون بولينوم بحال هذا الشكل هذا مع زائد ولا ناقص الان دو اكس، ديما نعمل بالاكس اللي عنده لو بلو غون دوغري. اذا هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش تحسبوا الليميت ديال الان. واللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه يخليها لي في كومونتير ان شاء الله ونجاوبوا عليها. اللي عنده شي سلسله ولا شي حاجه جاتو صعيبه في الليميت ديال الان نجاوبوا عليه.